Que la réunion ما ندارتش parce que الممثل تاع العدالة ما جاش. Donc voilà السبه وعلاش تاجلت الجمعيه.